جنرال تادس من كويني إيوه سلطان كقتل زوجله من كوينه تقرأي كوينه دوس بلتقنا كوينه تقرأي أنت كوينه مستقرأي مخرن بس أبتقرأي زلوا سلطانات بس ناي تقرأي بوليتيك حالتات بس ناي تقرأي لهيكان بس ناي تقرأي بوليتيك ودوات سوري أنتي مخرأيو بقطع ناي دول بلتقنا ما أخل غير خيدو مالتي سلازي تقرأي مرحنن تي ولو تأيو أب سلطان قتل يزوزلو مالتي زيك فلت خلالو صاروا على البورتاري أخيرو جنرال تادسو بعلو بلتقنا طرح سايكونس جنرال تادسو بعلوس مستقارون تي مخرأي خيدو مزخون ناي تقرأي تكال أي مخرن بلتقنا ناي تفرامي ناي وعلى البورتاري ودب حوحتون أي تزرارون قدمي 3-4 ورحت حيزو كل نجار بلتقنا سلزق قارصو تزربون ينورن تركبون ينورن بعلون تزاريوه سلازي جنرال تادس قصل يا سلطان زوزلو بلتقنا خوين نبر تقراوي كوينو يكونن زول كنسمرو لندل مالتي بلتقنا خا نتقراي صبق زحسو يكونن اصناتيو قتالينايو مريتنا منطيل زول حيليو نخللم حرا يوقن انتيلكم نيرترا ايوقن تحريلكم بجت يلققن غزاتكم يملسن تفناقلت يملسن نخلطيهم غراوتهم تواقعون انت خوينكم طرح يزوزلو دحر مغارجا زي كل حزبنا خفل تخللو أبزي الشيخ ساوزي ولكم زلقق بجت يلن زلقق مدحيت يلن زلقق نداد يلن تقراي أب حمسمس أب زلاق زخونه قلولا كترتن يسرحي تاجندا زي قلت زخونه له تادس خازا زاتلو خزي أقصليه زبل تحساس وحيزي أب سلطاني قصليه زوزلو مالتي